غلق ملعب براقي اثار الكثير من غضب تاع الجماهير، سواء حتى جماهير شبيبة القبائل، اتحاد العاصمه، شباب بلوزداد. قال لك شفنا اجواء رائعة في الشان، قال لك يعني ما درناش هذا الملعب التحفه، درناه كانه لباس العروسة مرة في العام. شوف رضوان، عندها شهر ونص كنا نديروا la CHAN هذه هكذايا. وكنا كجزائريين كنا كاع فرحانين كي داروا المنشآت، صح. 45 مليون جزائري يتكلم على les stades هذوما. فرحنا، داروا لنا les stades، الدولة الجزائرية دارت ستاد، بنات les stades تحفه، الله يبارك ما شاء الله. نظن اليوم لحقنا باش نغلقوا هاد الملاعب، نديروهم شغل des cadres هكذا، كادر ديرو في bibliothèque، خليه souvenir. نظن هذه كيفاش حبيت يتطور اللاعب الجزائري، كيفاش حبيت تطور الكره الجزائريه، نظن بالمنشآت. كيفاش انت؟ ورئيس الجمهورية اكد في تدشين، عقب تدشين الملعب، قال باللي هذه المنشات درناهم للشباب وللنوادي. اليوم الى ما يستفادش منهم الشباب. نسقسيك اليوم، la dernière fois قلنا معليش، قبل نهار راح يلعبوا الساوره في قلنا معليش، قال لك la CHAN كذا منا، بصح دوكا جاب ربي ما كاين حتى حاجه. هادو les terrains اللي من بناوهم هادوما، نظن بناوهم les équipes تاعنا تاع الجزائريين. نظن اليوم شباب بلوزداد ولا شبيبة القبائل ولا اتحاد العاصمة اللي راهم يمثلوا الجزائر، هادو normalement يلعبوا في هاد les stades. غدوه ان شاء الله نشوفوا متعه، نشوفوا، نحبوا، ما على باليش، نشوفوا الفرق الجزائرية في les terrains شابين. انت جاب لي ربي 5 juillet ما تقدرش تبراتيكي فيه football كيما لازم الحال. شفنا اللاعبين بزاف كانوا يزلقوا. نظن باللي ارضية ماشي 100% مليحه. نظن لازم اللي راهم غالقين les stades لازم يعاودوا يرجعوا لنفسهم. امين، 24 مارس المنتخب الوطني. لا، 23 الجزائر. 23، بصح. راهو بعيد 23. راه بعيد، بعيد، واحد لعبوا فيه مقابلات. امين، استنى، à moins que ما عندهمش ثقة في العمل اللي خدموه تاع ال gazon، parce que راهي بعيده. هو قال لك ايضا، قال لك كاين ايضا كاس افريقيا لاقل من 17 سنة في شهر افريل، ماذا بينا يكون الملعب جاهز. صح، حنا المشكل حنا، exemple نعطيك شباب بلوزداد، اتحاد العاصمه، مولوديه، ما عندهمش les stades، ما عندهمش وين يلعبوا. دوك انت حاب في Coupe d'Afrique تلعب في ال 20 août ولا زعما match derby مولوديه CRB ولا مولوديه JSK، مولوديه. هما عزموا على 5 جويلية، عولوا على 5. صح، نهضروا logique، 5 juillet ماهيش مليحه. كي نقولوا حقيقه، terrain c'est vrai تحفه، يرفد 80 الف متفرج قدام منا، وراه جاي هنا sur Alger، يسمى تساعد الفرق اللي هنا تاع اتحاد العاصمه، بصح باش تقدر ما تقدرش تلعب فيه Coupe d'Afrique.